شو مو طالع ويا جماعتك؟ شو الساعة 4، ليش باقي؟ هو هذا التليفون انت بيش اللي ردته من عندي قبل 5 سنين؟ اي، ما قضيت عليك نمونة ونمونة ويلا هسه روح لي قدام، من نرجع نجيب لك اياه، واطلع انا افتر بالفروع حتى ارجع، حتى ما يعني اي ما اشتري لك اياه. اي، بيش هو غال؟ اي ماشي، سهل. هو شو يسوي لك هذا تريد تاخذ؟ يعني بي فايده؟ اقول لك هي هاي الطوبه من الاعلام اللي ردتها من عندي قبل 15 16 سنه، بيش هسه؟ ها، ما تريدها؟ ها، بطلت طوبه. يلا قوم قوم، اطلع ويا جماعتك تونس، قوم اخذ السياره، يلا خذ السياره. والسيارة بها اجزاء من الربع بنزين. رحت على البنزين خانه، طبيت على البوزات، السلام عليكم السلام، قلت له مرر ال hose من الفتحة وعوفني. فاعتقد هسه تمشيك يعني، توصل انت وجماعتك. اي مشي و اي تونس. انت لا تظل على كل حكاية والثانية زعلان، وكل تصرف زعلان، وصاعد لي فوق وقافل الباب عليك، صاعد لي فوق. الغي الصعده لي فوق لو الغي الباب. انت لا تضوجوني يا حبيبي. انا ليه ضربتك بالنعال قدام عمامك بقعده مال عيد؟ ليش برايك؟ مصلحتك، مصلحتك. اي، كل هذا يدور حول مصلحتك. ايش بيك؟ بعدين انت مو اللي تحاسبه؟ انت مو عندك tracksuit نيلي؟ شو تسوي بالحاسبه؟ ها، تختلف. تختلف. هي هاي شنو، على الكهرباء؟ سبحان الله. طبعا يا ابني يوم القيامة قريب، والله العظيم. اللهم عجل لوليك الفرج. يعني فد هيك آلة على الكهرباء تطلع لك لعبة تلعبها. يوم القيامة قريب والله العظيم. يلا قوم قوم، اطلع ويا جماعتك، قوم.